السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. وفيديو تاع اليوم يلقاكم احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا فيكم في قناتي وقناتكم قناه مستا كيتشن. اليوم جبت لكم فيديو على العجينه المرقه اللي ممكن كاين بزاف الناس اللي عندهم صعوبه ولا حتى المبتدئات تجيهم طريقه معقده. اليوم جبت لكم طريقه جد سهله وبسيطه بطريقه مكونات جد اقتصاديه عفوا، راح تشوفوها معايا. نبدا بسم الله. انا عندي الكيلو تاع فرينه ومغرفة تاع خل ابيض. هنا بالنسبه للمقادير استعملت كميه كبيره، يعني استعملت كيلو تاع فرينه. نتوما تبغوا تستعملوا رطل تاع فرينه ديروا. غادي نعطيكم قاعده، تبعوا معايا الفيديو حتى التالي. زدت عليهم 4 مغارف تاع الزيت هنايا نباتي، ونزيدوا عليهم تانيك مغرفه تاع الملح كما راكم تلاحظوا معايا، مغرفه صغيره. نبسوا العجينه تاعنا مليح، ندخلوا كامل هذاك الزيت والباقي المكونات في الفرينه، شغل نرملوها. من بعد نبداو نزيدو الماء عليهم غير بشويه. هنا العجينه تاعي شغل جريتها شويه، يعني الكميه تاع الماء اللي استعملتها كانت زايده فوق اللازم، يعني شويه فوق اللازم يعني شويه. المهم كما قلت لكم هنايا تبسوها، من بعد زيدوا لها الماء غير بشويه بشويه، ما تجروهاش كامل، تجروهاش كيما انا غادي نديرها دروك، وما تقصوهاش بزاف يعني. من بعد غادي تروحوا تعجنوها واحد 2 دقائق ولا 3 وتخلوها تريح. كما قلت لكم هذه العجينه انا كانت عندي مشكل كبير معها، وكانت يعني تبان لي حاجه كبيره بزاف، كانت تبان لي صعيبه ومعقده، سورتو هذيك الطريقه التقليديه اللي تعرفوها. يعني كانت تبان لي فيها خطوات خطوات، كانوا يبانوا معقدين، وكنت نخاف باش نديرها صراحه. قليل وين ما كنا نديروها في الدار، كنا نشروها قطريه، ما كنتش نبغى نديرها، انا كنت دائما نخاف منها. ومن اللي شفت هذه الطريقه سيتها، كانت اول مره سيتها. ما عنديش بزاف من اللي بديت نديرها بواحد العام وشي ولا هكا، مانيش عاقله اكزاكت. بصح كانت اول مره ندير هذه الطريقه، خرجت لي مورقه وناجحه شابه بزاف، فيها واحد القرمشه يعني ما شاء الله. قلت نسيها نجربها معاكم، يعني نشاركها معاكم عفوا. كما شفتوا هنا الطريقه كانت تاع العجينه جد بسيطه، يعني عجينة عادي ما فيهاش مقادير بزاف. كنت عجنتها واحد 2 دقائق ولا 3. من بعد نروحوا ندخلوها في فريجيدار تقدر بروحها شويه. كيما شفتوا هنايا عجينه، شوفوا كيف هنايا تبان شغل جاريه، شغل زدت لها الماء بزاف. وشوفوا هذه العجينه كي جات شويه قاطبه روحها. هي لازم تكون عجينه تاعكم كيما هذه، ماشي كيما اللي خدمتها انا الاولى. يعني هنايا خدمت 2 كيلو تاع فرينه وسيباريتهم، درت كيلو وحده وكيلو زوج تانيك وحده، باش العجينه ما تجينيش هكا كبيره بزاف، ما نطيقش نخدم فيها فوق الطاوله تاع العمل تاعي، راكم فاهمين. كيما قلت لكم نتوما تبغوا، انا غادي نعطيكم قاعده كيما قلت لكم في الاولى. تبغوا ديروا كيلو تاع فرينه تقابلها رطل تاع زبده التوريق، وفي رطل تاع فرينه تقابلها نص رطل تاع زبده التوريق. هذه هي القاعده اللي لازم تخدموا بها، وتابعوا الفيديو حتى التالي باش تشوفوا باقي المراحل. من بعد ما شكلت هنا العجينه تاعي ودخلتها في الفريجيدار ريحت، روحوا هكا بالفراغه نحلوا العجينه تاعنا، شكلوها كشغل مربع ولا مستطيل، يكون هكا طويل وعريض كيما هكا كيما راكم تشوفوا. نحلوها هكا كاع مليح العجينه تاعنا. من بعد غادي نروحوا ندخلوا فيها الزبده. يعني هذه الطريقه هي سهله فيهم كاع، يعني شفت شحال من طريقه يخدموا بها لاباط فايتي، بصح هذه اللي جاتني فيهم كاع سهله صراحه. هذه هي زبده التوريق اللي كنت خدمت انايا بها، يعني كاليتي شابه. رحت رابيتها، انا رابيتها قبل ما نبدا نصور باش نربح الوقت والفيديو ما يجينيش طويل بزاف، يعني جاني طويل اكثر من هكا ونقصت منه. روحوا نفرشوا هذيك الزبده تاعنا كامل. يعني من تربوا العجين عفوا تربوا الزبده تاعكم راح تجيكم طريقه اسهل على الطريقه التقليديه. على هذه قلت لكم هذه طريقه سهله، لاخاطش الطريقه التقليديه كما تعرفوا يديروا طرف تاع زبده كامل في العجينه ويبداو يخبطوا فيها بالفراغه حتى هذيك الزبده تنحل كامل وتدخل في العجينه. بصح هذه لا، طريقه اسهل منها بكثير. كما شفتوا هنا بعد ما كنت فرغت كاع هذيك الزبده في العجينه، نبداو نلفوها كيما هكا على بعضها غير بشويه بشويه حتى نكملوا العجينه تاعنا كامل. كما قلت لكم هذه العجينه انايا من لما جربتها ما ويش نستغنى عليها صراحه، كانت من اسهل الطرق عندي. ونهار اللي درتها فرحت بزاف، كشغل حسيت روحي كشغل درت حاجه كبيره. وهي لا، عجين ورقه ما كان والو، زعما حاجه سهله اي واحد فيكم قادر يديرها.
درت هذا الفيديو باش نشجع اي واحد يخاف انه يخدم عجينه مورقه. كما شفتوا طريقه جد سهله، وتقدروا ديروه كمشروع تاني، كمشروع مصغر في هاد الاشهر ولا في اي شهر من السنه. يعني في الاشهر تاع رمضان ان شاء الله، رمضان ان شاء الله راه جاي، الله يدخل علينا بالصحه والستر على كامل الامه الاسلاميه. كما قلت لكم ديروه كمشروع غادي تربحوا منه بزاف ما شاء الله، لانه غادي شغل يحوسوا عليها بزاف ناس كون فاهمين على هذيك. يعني تبان لي مشروع ناجح. كما شفتوا هنايا نبداو شغل نضغطوا على العجينه تاعنا، من بعد نبداو نحلوها باش ما تغبناش. هنا كنا شكلنا حربوش طويل، نبداو نحلو فيه غير بشويه بشويه. تانيك غادي شغل نشكلو مستطيل طويل كيما راكم تشوفوا. هنايا شغل غادي يغبنكم شويه مين طويل. نتوما الا بغيتو شغل خطرتكم الاولى ديروها وجاتكم صعيبه، يعني في كيلو نتوما تروحوش تخدموا كيلو كيما انا هذه مداري نخدمها. قلت انا نخدم كونتيتي كبيره، كل ما زعما يقرب رمضان ولا ندير هاد العجينه مورقه، ندير كونتيتي كبيره نخليها في الكونجيلاتور. في رمضان ان شاء الله نبدا نجبد كل خطره ندير حاجه، خطره ندير كوكا يعني هذاك البيتزا كوفر، خطره ندير لي كورني مالحين، خطره ندير لي فولوفون ولا هذوك لي سيجار يجو شابين بزاف. هاد الوصفات يجو شابين تاع رمضان ان شاء الله كطبق جانبي ولا مملحات نزيدوهم هكا في الطاوله تاعنا تاع رمضان ان شاء الله لحيانا ربي. كما قلت لكم هنا بعد ما حليت العجينه تاعي نبداو نحلو فيها غير بشويه، يعني نحلو جهه نطبقوها باش سورتو الا كان عندكم يعني مكان مخصص للعمل يكون شويه صغير. هنا مي راني صور ما دوكش نصور لكم لازم من العجينه تاعي طويله بزاف، وليت نحل شغل الطرف بعد نبلعه هكا ونعاود نحله من جديد كيما غادي تشوفوا معايا دروك. حليت هنايا تاني الوسط، وهذاك الطرف الاول كنت طبقته كيما هكا باش يبقى لي ليسباس كيما راكم تشوفوا. نعاودو تانيك نعاودو الطرف هذاك الاول نزيدو نحلوه مليح حتى نتحصلوا على حربوش يكون يعني ماشي حربوش مستطيل يكون طويل، وشويه نحلو شويه رقيق ماشي بزاف. كيما راكم تشوفوا شوفوا حليتها كاع ولا شفتوها خاصها تانيك تزيد تنحل اكثر من هاك، زيدوا حلوها نتوما تاني. كما قلت لكم هنايا العجينه تاعي انا هذه نوجدها على بكري كونتيتي كبيره وندخلها في كونجيلاتور هكا باش تجيني خدمه يعني سهله. وكما تعرفوا في رمضان ان شاء الله ما غاديش يبقى لنا الوقت بزاف، يعني الصباح ماذا بكم واحد يخدم شغل صوالح وكاع صباح باش العشيه يبقى لها غير حاجه خفيفه. هنايا غادي نطبق الجهه الاولى كيما راكم تشوفوا، زيدوا طبقوا تانيك الجهه الزوجه شغل طرف على اليمنى طبقوه، وزيدوا تانيك فوق طرف على اليسرى زيدوا تاني طبقوه. نعاود نسقموا هذوك الاطراف مليح كيما راكم تلاحظوا. بعد روحوا نزيدوا عليهم هذاك الطرف يعني زيدوا نقلبوها خطره واحده اخرى، نسقموا كامل هذوك الجوايه مليح هذيك باش ما تبقانيش هكا خاسره. حاولوا تسقموها بيديكم كيما هكا. بعد هذاك الطرف كيما قلت لكم نعاودوا نطبقوه من جديد، نعاودوا تانيك الطريقه كيما الخطره الاولى. كيما شفتوا كامل الخطوات غادي نعاودوهم خطره واحده اخرى، يعني نديرهم زوج خطرات وتكون العجينه تاعنا واجده ان شاء الله. كما راكم تشوفوا هنا كل خطره ديروا الفارينه تاعكم. هنا العجينه غادي تبقاو شغل خطره خطره تبدا تلصق لكم في طاوله العمل، نتوما ما تخافوش منها عادي، كل ما تبدا تلصق لكم زيدوا الفارينه رشوها. نعاودوا تاني كنحلوها بالحلال كيما هكا نحول على شكل طولي. بعد نحلوها تانيك في الجنب يعني في العرض عفوا، تبدا تحلوا بالطول وبالعرض حتى تكملوا العجينه تاعكم كامل وتحصلوا تانيك مستطيل يكون طويل وعريض. كما قلت لكم هذه العجينه بعد ما نوجدها في رمضان وكاع تبقى لي سهله. من بعد نبغي نقولوا حنايا ندير لي كورني ولا اي حاجه يعني تستحق هذه العجينه مورقه، نجبدها على بكري تذوب ونكون موجده لافاخس تاعي ونعمرهم برك تجيني سهله. نعمرهم نطيب هذاك نقولوا حنا لي كورني ولا لي سيجاره ولا حاجه اللي كاين، نوجد لافارس كيما قلت لكم ونعمرهم وندخلهم كل شيء يطيبوا يعني نسيبها واجده. حلوها كاع كيما راكم تشوفوا بالحلال، متحلوش دقيقه بزاف، حاولوا تحلوها يعني واحد سنتيم هكا.
بعد ما نحلو العجينه تاعنا كيما شفتوا، غادي نديرو كيما قلت لكم نطبقوها كيما الخطره الاولى. نطبقوهم على الجهه اليمنى عاود الجهه اليسرى، عاود ثاني كنطبقوه خطره واحده اخرى عفوا. من بعد نقطعوها على الشكل مستطيلات يكونوا صغار، ونديروهم في الكونجيلاتور نغطوهم بالسيلوفان. نلقاهم واجدين كما راكم تشوفوا هنا. نحلوها كاع. الفيديو جاكم شويه طويل راني عارفه، بصح ما بغيتش نقصص الفيديو اكثر من هاك. هو كيما قلت لكم كان طويل بزاف بزاف. جاني واحد الفايت 20 دقيقه، نقصت منه لقطات بزاف. وما بغيتش نقص منه اكثر من هاك، باش الا كنتوا اول مره تشوفوا الفيديو هذا ولا يعني تخدموا لاباط فايتي تاعكم، خصوصا المبتدئات، باش نشجعكم. يعني اي واحد مبتدئ بغى يخدم لاباط فايتي وخاف، هذا الفيديو جبته ليكم. يعني من بغيتوا ديروا اي حاجه، يعني نتوما تشجعوا فقط وما تخافوش ديروا صوالح. ما تجيكمش خطره الاولى، ما تجيكمش خطره الزوجه، تجيكم خطره الثالثه عادي. وما تفشلوش. كيما شفتوا هنايا طبقتها خطره، وغادي نزيد تاني خطره الزوجه، عاود تاني نطبقهم خطره واحده اخرى، ونتحصلوا على شغل مستطيل. هذه العجينه انا بعد ما كملت طبقتها على عفوا قسمتها على 3 قطع صغيره، 3 مستطيلات. وعجينه الزوجه اللي كنت خدمتها وشتوها وريت لكم كي كانت مغطيه في سيلوفان، خدمتها يعني قسمتها على 4 قطع. 4 قطع. انتم تقسيم كيما تبغوا تقسموها على 3 على 2 على 4 كيما تبغوا نتوما. كيما راكم تشوفوا هنايا نسقموها مليح كامل الجوانب. بعد نروحوا نقطعوها. انا هذه كيما قلت لكم قطعتها على 3. دوك تشوفوا معايا كي غادي تخرج مورقه. وهذوك الطبقات لازم يكونوا يعني كاينين في العجينه تاعكم. كل ما كانوا هذوك الطبقات يعني هكاك شغل طبقه فوق طبقه، تعرفوا بلي العجينه تاعكم راهي ناجحه 100% وما تخافوش منها. شوفوا هنايا شغل طبقات ما جاونيش لاصقين مليح. نتوما في هذوك الخطوات اللي شفتوهم، كل ما طبقوا العجينه تاعكم حاولوا تضغطوا عليهم شويه بالفراغه باش يلصقوا لكم هذوك الطبقات وما يجيكمش هكا مسيبارين على بعضهم بعض. هذه العجينه الاولى تاعي جاتني شويه مسيباريه، بصح العجينه تاعي الزوجه جاتني خير منها بزاف. ممكن لهذه شغل جاتني شويه جاريه وما دركش عليهم ثاني بالفراغه كيما شفتوا. بصح معليش، يعني في كلتا الحالتين غادي تخدموا بها وعادي تخرج لكم مورقه. تخدموا لاباط فايتي يعني ديروا كوكا ولا ديروا اي حاجه تخرج لكم ورقه عادي، ما تخافوش منها كاع. الا جاكم هذيك سيباراسيون نورمال. هنا كيما شفتوا هنا هذو 3 كامل جاوني واحد 2 كيلو هكا، وكل وحده فيهم توزن بين 500 هكا و700 غرام. على هذيك قلت لكم طيقوا ديروا هكا مشروع ناجح ان شاء الله. في سورتو في هذا رمضان ان شاء الله بروفيتو وديروا حاجه كيما هاك، الناس تحوس عليها بزاف. وهذه العجينه الزوجه كنت قسمتها على 4. شوفوا هنا طبقات كيف يجوك شغل متلاصقين، بصح عادي يعني كيما قلت لكم هذه ولا الاخرى، بصح من الاحسن يجوكم كيما هكا، يجوكم زعما شغل شابين كيما تاع برا. هذه هي وصفه تاعنا تاع اليوم. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم بزاف الهضره، وان شاء الله تدو كامل النصائح اللي عطيتها لكم بعين الاعتبار. ولا بغيتو تسيوها ما تخافوش، يعني هذه الطريقه جد ناجحه. ان شاء الله غادي نخدم لكم بها، ما نش عارفه بالك في رمضان ان شاء الله نخدم لكم بها وصفات شابين ان شاء الله نشاركها معكم. واذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تدخلوا لي جيم على الفيديو، واللي مشى يشترك في القناه نقول لكم اشتركوا في القناه. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.